السلام عليكم اختي، ما خدتك نعاوني. شكون عاوني اخويا؟ لا ما تنعاوني، نعاوني ديك بعيه، نعاوني. بغيتي تقول حاولي نعاوني. خدتك نعاوني. حنا باقيين على الله اخويا. ايوا كون باقيين عندنا الحمد لله، عندنا غير الله سبحانه وتعالى. اجي نقول لك، عندك الحواله؟ لا ما عندي تعوانة. واش عندك؟ عندي الله سبحانه وتعالى، بحالي بحالك سبحان الله. مصدعنا من الصباح. وفين انت اختي انا الطباح انايا؟ تضعتك عاد دابا تقول لي تضعتك الطباح، هذاك تكذبي عليا. اخويا الله يسهل عليك. لا توفين دابا الطوق هذا خاطرك دابا واحد الراجل يكون عرندك هو اللي يمتي معاك وتختاري نعاوني، فهمتيني؟ غادي يمتي معاك نختار معاك نعاوني ودوني معايا واخا. زيد نشوفوا هاد العرنده. زيد العرنده انا عجبك ديال البعيه ونعوانه انايا. توفيق غادي الدين منيح، انا نكون انا مطهور، كل كيعرفني والحوانه وكيعرفوني انا هنايا، هذا كيعرفني. السلام عليكم، عقلتيني. السلام عليكم. فين كنعرفك اخويا؟ هاتي قلت لك كيعقلني. بشحال هذا الخير هذاك اللي تما فين خضر بشحال تقريبا؟ هذاك تقريبا هذاك 120 120 كيلومتر في الساعة. هبطوا عليك راه الطور عادي. وهذاك الكبير اللي عنده قنون كبار هذاك بشحال هذاك؟ هذاك مبيوع. وشحال عطاوك فيه تقريبا؟ 1,200,000. نعم؟ 1,200,000. كنا 1,200,000 كنا ولا طنيطات. وعادي زعما موالي زعما عادي. ما طرا لهم والو زعما ملي خداو 1,200,000. لا ما غيطرا لهم والو. ومولاه خلصك. ايه ايش بيس طنان طنان اتبيت. ايه واخا تيديك ما قلتي غنعيب وما تعقل عليا، انا راه نانون دوبل في تي تي وبتويا على كراتور عتقتول ديدي. الجبني كيكون خاوي اللي يقتل. اتوفي ما يبقى تفك الحال معاك النانون. غادي ننتقلوا غادي ننتقلوا تقتي انتيا، غادي ننتقلوا التوتال ميديا فهمتيني، وغادي نديروا النايف. شنو هو؟ نايف از نايف نا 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 مباتل غادي نديروا مباتل. بغيتي تكون لايف؟ اي غادي نديروا اللايف، غادي ننتقلوا التوتال ميديا. ديدي معايا غادي تكلي نهوطه معايا النانون دوبل في تي تي ديرين هي. السلام عليكم حبابي كبيدات ديالي. دابا انا جيت للطوق باش نشوف الاثمنه ديال الطوق. معنا انا واحد الكتاب كيبيع. السلام عليكم. وعليكم السلام. تقريبا شحال الاثمنه هنا ديال الطوق؟ الحمد لله رخاء هذا العام هذا. الحمد لله الحمد لله. تقريبا شحال الاثمنه تقريبا؟ لا كاين رخاء هذا العام الحمد لله. الحمد لله تمام مزيان. ايوا ولكن شحال تقريبا الثمن تقريبا؟ قول لنا تقريبا. المهم الدرويش عيد الحمد لله كاين رخاء هذا العام. تبارك الله داير بحال كوبوي. هذا كتاب كينيميني هاد الاخرين اللي ولاو دابا. دابا مثلا هذاك اللي فيه ديك الحنة بشحال تقريبا الثمن؟ هذاك داير 50,000. 50,000؟ 50,000 هذاك الحال. تخنعك بالله. قولي لي ود 50,000 هذيك اكثر من 200,000 ولا اقل من 200,000؟ ها؟ صافي بديت كتقول. ولكن كنقول لك اسي حنا خدامين مع الدراوش. ايوا كيف كتشوفوا كبيدات اليوم غادي نتريو نتاع الله تعاوني ديال 50,000 ريال، وكاين الحمد لله النخا بنادم غير كيبغي يهضر وطافي. غادي ناخذ هاد نعاونين هاد السيدة مسكينة يتيمة، وغادي ناخذ لها نتاع الله تعاوني هذا، والاثمنه راه دوينين. يلاه بسلامه عليكم. بيدون دير لهم بيدون. هاي كاين ميني هذا. والله الا برافو عليك. قلتها لك انا راني دوبل في تي تي، انا راه ما كاين بحالي العرندة فدي ديال العاوني. راه داك الشريف الحولي ديال 50,000. هنا 50,000. هذاك الشريف هذاك. هذاك داير 7000 درهم هذاك الحولي. شنو هو؟ هذاك الحولي راه داير 7000 درهم. الله يا خويا الله، ياك عاد دابا قلتي 50,000 ريال. ايوا راه كانت شاعله الكاميرا. ودابا طافية. ياك كان مرضي واخا ما تيموت كاين. كيخدم غير بالكاميرا قوالب بلاتي. كوبيدات ديالي غو. دابا غادي نوريكم المناحن étape par étape ديال التراء ديال العاوني ديال هاد اليتيمة هذه مسكينه. خويا عطينا داك العاوني اللي كنتي ب 50,000 ريال عافاك. خويا تعطلت شي شوية راه خدا واحد الدريويش تباع داك الحولي. انت كذاب حتى واحد ما شراه من عندك. لا حول ولا قوة الا بالله، ما قادينش على العيد ما تعيدوش، مالكم على هاد اللهطه هادي؟ وعقل عليا هادو بالفي تي انايا. هادي دي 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 مادام نلقاو الهوته يبقى تفك الحال تا خير. هادي دي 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 ومعلم اولد البلاد. والله انا عادي غير النمرة هي اللي تدعاتني انا ديك الحونه كاع مرضع عندك انا كاع عادين معنا مزيان. حتى انا مرا. تقتي انت ياك بغيتي نعاود صافي ريح النهار ابتلات كي دايرة والله تما بقى معاك انا والراجل هنايا. تختي مزيان تبارك الله. هاد قلتي في ديك العاوني شحال تخليني انا تقريبا هذاك العاوني؟ درتي ثمن مزيان. 8000 درهم. 8000 درهم؟ علاش 8000 درهم؟ ياك عاد قبيلة قلتي 7000 درهم، واش هذا سوق ولا بورصة؟ شحال باش مشيتي وعقبتي؟ تاع هاد المكان اخويا تاع. ساعة المكانة الحولي راك الوجبة ديالو. الوجبة ديالو قالت في اوطيل. اتمن الوجبة هادي اخويا؟ العلف. العلف؟ وبتحال اخويا داير هاد العلف هذا اخويا؟ سير عند موالين العلف سولهم شحال داير العلف. كيدوي في التياتا هذا، كيدوي في التياتا. اتوف غادي ندير معاك هضره ديال الردال صافي؟ زيد 190 خلينا نديوه. هاد قلتي؟ لا 190 اكثر من 8000. ها؟ 190 اكثر من 8000. فين قانيه انت؟ فين 8000 اكثر من 190. وراه 8000 درهم هي 160000 ريال، الله يهديك. كنبغي قولبنا. نعم طاح العرندة دبل في تي.